Hello my friends, how are you doing? Welcome to my channel. If you are new here, my name is Zoe. I'm a language lover who speaks 7 languages. Today in this video, we are gonna talk about one of my favorite languages, Arabic. I'm gonna make this video with my Syrian friend Hala. She's an Arabic teacher. She teaches Syrian dialect as well. She lives in Istanbul. I will put the link of her channel and her website in the description. In this video, we're gonna talk about my experience of learning Arabic. Maybe it can give you some inspiration. We will talk about the classic questions like which Arabic we should learn, the modern standard Arabic or different dialect, or which dialect we should learn. And of course, we're gonna give you guys some very useful tips and advice for learning Arabic, especially for speaking. In this video, we're gonna only speak in Arabic, but no worries, we're gonna put the subtitles in different languages. We think it's a good way to let you discover a bit of this beautiful language. If you like this video and if you think it's helpful, don't forget to give me a like and subscribe to my channel. Oh, if you have any questions, just leave in a comment. Let's get started. مرحبا حبيبتي. مرحبا زوي، كيفك؟ الحمد لله، وانتي كيفك؟ أنا تمام الحمد لله. أنتي بفرنسا هلأ صح؟ ايه صح، انتي بإسطنبول. أنا باسطنبول. كل شي تمام؟ كله تمام؟ بتعرفي اسطنبول كتير حلوة، أكيد بتزوري اسطنبول كتير؟ صح كتير، بحب كتير إسطنبول. اليوم أنا كتير مبسوطة، راح نحكي كتير عن كيف تعلم اللغة العربية، لأنه أنت بتعرفي في قناتي في كتير متابعين كتير مهتمين بهذا الموضوع. تماما أكيد، وأنا كتير مبسوطة إني كمان شارك تجربتك عندي مع طلابي يلي هلا عم يتعلموا اللغة العربية، لأنه تجربتك كتير مميزة. تعلمتي العربي بمدة طويلة؟ من 3 سنين ونص. أوكي 3 سنين ونص. وليش اخترتي اللغة العربية بالذات؟ هذا سؤال كلاسيك، حتى أنا حكيت شوية بالفيديو هذا بقناتي، بس يعني أنا دائما بحكي أنا مهتمة باللغة العربية، مهتمة بالثقافة العربية. هذا صحيح، بس هذا بس لتبسيط شوية قصة، لأنه القصة شوية طويلة وعلى سبب يعني شوية معقد، ما كان بدي أدخل كتير بتفاصيل، بس اليوم عندنا وقت مو هيك؟ أكيد عنا وقت كتير طويل. كتير حابة إني أعرف تجربتك باللغة العربية. فينا نحكي من البداية. طيب أول شيء أنتي كنتي عم تتعلمي أكثر من لغة صح؟ إيه صح. بعدين تعلمتي العربي تقريبا رابع لغة، خامس لغة، أي لغة كانت؟ أول شيء صيني يعني لغتي وبعدين إنجليزي بمدرسة، وبعدين فرنسي، بعدين عربي. وليش تعلمت اللغة العربية؟ كنت بدرس ماجستير بعلم اجتماعي بفرنسا، وكان عندي كتير مؤتمرات وكتير دروس عن موضوع مهاجرين ولاجئين. تمام. وشخصيا أنا كتير مهتمة بالموضوع اللاجئين، خصوصا التعليم أطفال اللاجئين. تمام. لأنه شخصيا أنا بعرف قديش يمكن على التعليم يخيل هي الناس. هذا عن جانب من تجربتي. حتى موضوع تاني، فبدي أعمل بحث عن هذا الموضوع. لاحظت إنه لازم أتعلم اللغة العربية، لازم أحكي مع ناس، إذا بدي أعرف قصص الناس، إذا بدي أعمل بحث بطريقة عميقة. هذا أهم شيء، لأنه ما بدي أحكي مع ناس بدون مترجم. ونفس الوقت بفرنسا تطوعت بواحد جمعية سورية من شأن مساعدة على الناس. هناك اتلقيت كتير ناس سوريين. بصراحة من قبل ما كان عارفة أي شيء عن الثقافة العربية وعرب الناس بشكل عام، يعني عارفة شوية من كتب، بس اتلقيت كتير ناس هناك، لقيتهم كتير لطيفين وطيبين، كتير كريمين، بس ما بدي أعمم. أكيد دائما في ناس طيبين مو طيبين، بس الحمد لله اتلقيت ناس كتير طيبين. واو. انتي أول ما تعلمتي اللغة العربية تعلمتي الفصحى أول صح؟ صح. أكيد في كتير ناس سألوكي ليش الفصحى أو شو نتعلم أول، الفصحى ولا اللهجة العامية أو أي لهجة نتعلم؟ فأنتي بالنسبة لك كان صعب تختاري أتعلم الفصحى ولا أتعلم اللهجة؟
بالأول كان شوية صعب، حاولت أدور على كورس مشان أتعلم لغة عربية، بس في فسحة حتى في جامعة في مثل ساعتين كل أسبوع، مو بكافي. مشان هيك بلشت بكتب بس أنت بتعرفي في كتير كتب بفسحة صح هيك. وبعدين لما عندي إطلاع سافرت على المغرب وعبر مصر مشان أخذ كورس بفسحة. يعني بمصر رحتي على مصر وتعلمتي الفصحى هنيك؟ ايه بس كنت بمصر تعلمت كمان اللهجة المصرية. ليش؟ لأنه ما قدرت احكي فصحى مع ناس، يعني غريبة لأنه الناس ما يحكوا فصحى بالشوارع، وكان بدي تواصل مع ناس، كان بدي احكي مع ناس، مشان هيك تعلم لهجة مصرية. تعلمتي اللهجة المصرية، يعني هلا بتحكي مصري منيح؟ مو منيح لأنه هلا بحكي أكتر سوري، نسيت شوية اللهجة المصرية بس بفهم منيح. طيب بعد ما تعلمتي اللهجة المصرية كان سهل عليكي تتعلمي اللهجة السورية؟ كتير. بعد ما تعلمت اللهجة المصرية تعلمت اللهجة السورية بالأول لحالي في كتاب، وبعدين أكيد حكيت كتير مع رفقاتي السوريين بفرنسا. في شي في فرنسا في واحد عائلة مثل عائلتي تانية هون. صح سورية، عيلة سورية. ايه صح من واو حلو كتير. وبتحكي معهم أكيد بالسوري؟ أكيد دايما بالسوري. ايه واو يساعدوني كتير بعربي. انتي معلمة اللغة العربية، أكيد عندك كتير خبرة تعلمي الطلاب الأجانب اللغة العربية صح؟ في رفقات في متابعين من قناتي سألوني كيف نبلش، كيف ندرس فصحى وعامية. دائما نفس هو السؤال، فصحى وعامية شو رأيك؟ أكيد دائما هذا السؤال كتير شائع للشخص اللي بده يبلش يتعلم اللغة العربية، بس أنا دائما بقول للطلاب إنه أنت لازم تحدد الهدف من تعلمك للغة العربية. ليش بدك تتعلم؟ لأن اللغة الفصحى إلى مجال والعامية إلى مجال. فإذا أنت بدك مثلا تدرس بالجامعة، بدك تقرأ، بدك تسمع أخبار، فأكيد لا الفصحى هي اللهجة المناسبة لإلك. أما إذا أنا بدي أتعلم عربي لحتى أحكي مع الناس، لحتى أتعلم الثقافة، لحتى أسافر على البلد، فأكيد اللهجة العامية هي الممتازة بهي الحالة. بس بشكل عام ما فيني أنا أقول لأي شخص إنه لا لازم أنت تتعلم اللهجة العامية أو لا تعلموا الفصحى، لأنه بالنهاية كل على حسب لهجة تماما على حسب الهدف. فإذا أنا بصراحة اليوم كنت عم بحكي مع طالبة على هذا الموضوع، وهي كانت كتير محتارة إنه اللهجة ولا الفصحى، بس أنا قلت لها دائما حددي الهدف، قولي أنا هدفي شو من تعلم اللغة العربية، لأنه في الاثنين مهمين بحياتنا، بس صح بحياتنا اليومية صح. ما في فصحى أبدا. صح الفصحى كتير مهمة من شان قراءة، من شان أخبار. هلا أنا عم بدرس فصحى وعامية بنفس الوقت. مثل ما قلتي أول هدف بدي أفهم أخبار، حتى بدي أخذ مثلا مستوى أكاديمية بالمستقبل، بدي أقرأ كمان. يعني منشان هيك فصحى بالنسبة لي كتير مهمة. بنفس الوقت منشان أعمل بحثي لازم أحكي مع ناس خصوصا سوريين، فلهجة السورية كتير مهمة. تماما. فأنت بحالتك أنت بدك الاثنين. اثنين. عندي سؤال تاني، أي لهجة مفيدة أكتر بالنسبة لك؟ هلا أكيد أنا رح أقول لك السورية، يعني أكيد لأنه هي لهجتي السورية. بس بصراحة حسب ما فهمت من الطلاب، يعني هي مو جوابي، بس الطلاب يلي قالوا لي عليه إنه اللهجة السورية كتير واضحة، يعني صح. واضحة إنه ممكن يلي بيحكي سوري ممكن يفهم الأردني، ممكن يفهم اللبناني. حتى أنا حكيت اللهجة السورية مع رفقاتي التونسيين مغربيين يفهموا علي، ما في مشكلة. بس لما يحكوا مثلا بلهجة مغربية ما فيني أفهم. أكيد لأنه يمكن المغربي هي شوي خليط من اللهجات واللغات. صراحة أنا ما بعرف كتير، بس إنه هن بيفهموا علينا كتير منيح، بس يمكن نحن بنلاقي صعوبة بفهم اللهجات. بس يعني
اكيد اللهجه السوريه هي واضحه، بس اكيد اللهجه اللبنانيه كمان واضحه، الاردنيه واضحه، حتى يعني لهجة مصرية مفيدة تمام. واضحة. إذا هذا يحكي بلهجة مصرية يسافر مثلا ببلاد تانية عربية، الناس فيه يفهموا عليه. تماما. وكمان باللهجة المصرية في كتير مصادر على الإنترنت. بالنسبة لك لما تعلمتي اللهجة السورية لقيتي صعوبة شوي بالمصادر ولا لا كان كتير؟ ما كان عندي يعني مستوى مبتدأ، ولقيت في واحد كتاب شو اسمه Syrian Arabic Voice. أوكي. كتير حلو. وفي حتى كتاب في حوالي 10 أشخاص سوريين يحكوا عن مواضيع مختلفة هيك. بس ما بظن حتى كتاب من شان مستوى مبتدأ. أوكي، معناها كان في شوي صعوبة بالنسبة لك بالمستوى المبتدئ. إيه صح. اوكي، المشكلة انه كل شخص له طريقته بالتعلم، يعني يمكن في اشخاص بتتعلم الاحرف بالكتابة، في ناس بتتعلم بالسمع، فكل شخص له طريقته، خصوصي بالمستوى المبتدئ. بتلاقي في شخص بحب يتعلم لحاله، في شخص يتعلم مع حدا، في شخص بحب يتعلم بالكتابة بالسمع ففي يعني عدة طرق. لهيك انا بصراحة اكثر الطلاب اللي عم علمهم هلا هن مستواهم متوسط، يعني بيعرفوا يقرأوا ويكتبوا. بس كيف عم يطلعوا من المبتدئ بصراحة بحس ممكن أي شيء يفيد، أي شيء، لأنه اليوتيوب فيه كتير فيديوهات عن الأحرف واللفظ والقواعد البسيطة. ففي كتير. زوي، شو هي الصعوبات اللي لقيتيها بتعلم اللغة العربية؟ كتير. أنا حكيت دايما عربي أصعب اللغة اللي تعلمتها. عن جد أصعب من الصيني. ايه صح، لغتي الصيني. لغتك. أكتر شيء لقيتيه صعب لما عم تتعلمي اللغة هو الصوت، الأحرف، القواعد. ايه اللفظ أصعب شيء، اللفظ صح. لأنه بالعربي في كتير حروف ما موجودة بلغة صينية، إنجليزية، فرنسية. صح. ما في المشكلة فيني أحفظ كلمات بسرعة كتير، بس لما أحكي مع ناس ما كانوا فيه يفهم علي. ليش؟ لأنه كل اللفظ غلط. لأنه مثلا بالعربي بح غ ع ما موجودة، بالصيني بأي لغة ما موجودة. كتير صعبة علي. هلا كيف بتلاقي اللفظ بعد تقريبا 3 سنين من تعلمك للغة العربية؟ كيف لقيتي اللفظ صار بالنسبة لك؟ لسه صعب؟ لسه صعب. أنا بعرف هلا أنا بحكي عربي مو 100%، لأنه بدي لهجة علشان 100. بس المشكلة ما عشت بأي بلد عربي أبدا، هذا مشكلة. تمام. رحت أنا مثلا من شان 3 شهور، رحت المغرب شهرين، ما بكافي. بس المشكلة ما في جو. إن شاء الله في هذا الصيف بدي أروح على سوريا إن شاء الله. في نروح. رحت تشوفي بعد شهرين بسوريا بدي تحسن لهجة غدبي. هلا بصراحة أنا برأيي بحس ما في شيء اسمه إنه أوصل لمرحلة معينة ممتازة باللغات. بالنهاية هي مو لغتك الأم، أنت دائما لهيك دائما بقول إنه لما بتبلشي تحكي اللغة ويصير في عندك رفقات، هي اللغة، إنه يصير عندك رفقات تحكي معهم. وهي معك يعني اللغة من شان التواصل. تمام. برأيك شو الصعوبات للطلاب الأجانب يتعلموا اللغة العربية، خصوصا اللهجة مثلا؟ اللهجة، كمان اللفظ أكيد، الأحرف يلي غريبة، حتى أحيانا بحسوا حالهم يمكن مو مرتاحين لما يقولوا عين غين بحسوا في شيء إنه أنا عم بعمل شيء مثل خارج منطقة الراحة تبعي. اوكي، فلما هيك بيصير بتحسي حالك مو مرتاحة باللغة. بس اكيد لما بتتعودي تسمعي الصوت بيصير عادي، بس بالبداية بيكون شوي غريب لانه اللفظ كتير مختلف، ومثل ما قلتي مو موجود باللغات الثانية. صح. بفكر انه اللفظ كتير صعب. نحن دائما خايفين انه العرب ما يفهم علينا. تماما، انه يمكن في مشكله بسبب اللفظ انه نحن ما نفهم عليكم. بس بصراحه انا بدي اقول لك انه نحن بنفهم اي طريقه بتحكي فيها بالعربي، لانه بنفهم اذا ما بنفهم الكلمه فبنفهم ممكن السياق، انه شو قصدك بهاي الفكره او الكلمه. تمام، فممكن نفهم اي شيء انت ممكن تحكي. هلا هذا الشعور طبيعي، لانه انا احيانا وقت احكي انجليزي
بحاول اني اعيد اكثر من مره انه بركي ما فهم علي او بركي اللفظ غلط، او انت بتعرفي كمان احيانا بالانجليزي في احرف ما بتنلفظ بتكون باخر الكلمه او هيك، فكمان نفس الشيء. بس هذا شيء جدا طبيعي لانه عم نعمل شيء مختلف، مثل ما انت ما عشتي ببلد عربي، يعني الصوت بالنسبه لك مو مألوف لسه. هذا كثير مهم منشان يعطي الناس ثقه. لازم تحكي صح. يعني بالاول صح، لازم تحكي ولازم تعملي اخطاء. هو بالنسبه صح. للمتعلمين بيكون اول شيء اللفظ، بعدين بيكون عندهم الخوف من الحكي، او صح. انه بركي حكينا وطلع الصوت مو صح، او بخافوا يعملوا اخطاء بشكل عام. وهذا الشيء اللي لقيته كتير حلو فيكي، انه انت بتعملي اخطاء وبتحسي انه كتير عادي. حتى صح. بالفيديو تبع الطبخ يلي كنتي عم تعمليه، كان انه انت عم تطبخي وعملتي انه خطأ وهيك، وانه عادي يعني. اكيد اول مرة عم بعمل كنافة. لانه انا بعرف انا عم بتعلم، لازم ننتهز الفرص، كل الفرص اللي نحكي بها عربي. تماما، يعني مثل هذا الفيديو وقتك مثل هذا الفيديو كنا عم نحكي عن جد، كنت عم بحكي قلت لك انه بدك نعمله انجليزي، قلت لي لا انا بدي عربي، لازم انتهز الفرصه. ايه صح. في شيء كثير حلو هذا النوع فيديو. هلا نعمل فيديو مثلا بعد نص سنه، بعد السنه اذا نعمل فيديو تانية نشوف في تطور، في تحسن. اكيد صح. اكيد. انتي حتى لما بتقرأي نص صغير اول ما تتعلمي اللغة مثلا، بتحسي قديه صعب كتير ومستحيل اقرأه، بعدين بعد فترة بتكوني تعلمتي شوي باللغة، صح. بترجعي للنص تقولي كتير سهل، ليش كنت حاسته صعب؟ ايه صح. معناها زوي انتي برأيك نحن لازم دائما ننتهز الفرصة بالحكي بالعربي وين ما شفنا عرب، لما نحن نكون عم نتعلم العربي، صح؟ اكيد. مثلا في قصة صغيرة، كنت بمغرب منشان أتعلم عربي فصحى. ما كنت بحكي منيح عربي، يعني شوية، يعني كلمات جملات هيك، بس لما أنا أشوف هذا عرب بحكي بس بعربي. بس أنت بتعرفي بمغرب الناس يحكوا فرنسي، بحكي منيح فرنسي، بس أنا شو حكيت آسفة، أنا ما بحكي فرنسي وإنجليزي، بعرف بس صيني وعربي. أنا بعرف الصيني وعم بتعلم عربي. هاي كتير صعب، هذا كتير صعب. كتير صعب. نفس الشيء بلبنان وبأردن. ليش؟ لأنه بلبنان اللبنانيين يحكوا منيح إنجليزي، حتى فرنسي، حتى ألماني. صح. نفس الشيء بأردن، الأردنيين يحكوا منيح إنجليزي، حتى مثلا شوفير تاكسي يحكوا منيح إنجليزي. بس أنا آسفة ما بحكي إنجليزي، ما بعرف إنجليزي. أنا سمعت إنه في كتير رفقاتي طلاب أجانب بأردن خايفين. ليش؟ لما يبلشوا يحكوا شوية بعربي، إذا مثلا في واحد رد فورا بإنجليزي فورا بإنجليزي هيك. بس أنا مو هيك، أنا ما بحكي إنجليزي، ما بحكي. عن جد برافو. كتير حلو، لأنه بهي الطريقة أنت أكيد تطورتي باللغة العربية، صرتي مهمة. هذا كتير مهم. صح. واو، عن جد برافو كتير. زوي، شو عندك نصيحة للي عم يتعلموا هلأ اللغة العربية؟ نصيحة، أول شيء لازم يكون في إرادة، لازم يكون في حماس، في حب، في شغف. ليش؟ لأنه اللغة العربية كتير صعبة، لا يكون في كتير صعوبات وعوائق. ما بدي إحباطكم، بس حتى واقع لازم نعرف واقع لنستعد. لما تقرروا لازم تستمروا وما تستسلموا، لأنه في ناس سألوني كيف بتحكي عربي، يعني يصير واحد في حب بعدين الحمد لله ما استسلمت. برافو، واو. نصيحة كتير حلوة. في كمان في نصيحة تانية، لازم يكون في ربط بين اللغة والثقافة. كيف مثلا أنا كتير مهتمة بالثقافة العربية في كل شيء، يعني أكل، رقص، يعني فن، تاريخ، وشي تاني أغاني وأفلام، مسلسلات، كل شيء. دايما بدور على فيديوهات بيوتيوب، دايما بختار مثلا مسلسلات. حتى هلا أنا بفرنسا، أنا ما عايشة ببلاد عربي، بس أنا دائما بروح المطاعم ومحلات عربية، سوريين، لبنانيين، مغربيين، كل شيء. أول شيء أكيد منشان أكل، وتاني منشان أحكي مع ناس. بهي الطريقة اتلاقيت كتير ناس. واو.
بصراحة اللي قلتيه كتير مهم إنه الواحد يستمر وما يستسلم. وبرأيي نحن بتعلمنا لأي لغة جديدة أو خليني أقول لأي مهارة جديدة بحياتنا أكيد بياخد وقت، بس صح. الفكرة اللي بيوصل هو الشخص اللي ما بيوقف. يعني في ناس كتير بيكون باقي لهم شي صغير، شي بسيط، بس هو يمكن وقت أو بس يمكن 5 شهور وكانوا وصلوا، بس بيوقفوا بفترة أو بلحظة بحسوا فيها إنه صعب أو ما بقدر كمل. أو بكل المهارات اللي بنتعلمها بحياتنا دائما بدها وقت وبدها صبر. صح. ما فينا نتعلم صح. مهارة بشهر ولا شهرين أنا ولا معك، 3، أنا ممكن معك، ياخد سنين. أنا معك. أول شيء أنا حب، صبر الاستمرار. صح. أكيد هذا كتير مهم. وأنا برأيي إذا أنت بتحبي الشيء اللي عم تعمليه أكيد بتوصلي. بأي شيء ممكن تعمليه، بأي شيء ممكن تبلشي أكيد بتوصلي، بس بدها وقت وما فيكي تاخدي نتيجة بفترة قصيرة. صح صح، أنا معك. ونصيحة تانية إنه نبلش نتعلم محادثات كتير بسيطة، يعني مثل كيفك، مرحبا، شغلات كتير بسيطة، وبعدين نحاول نزيد كل يوم كلمة جديدة، يمكن فعل جديد. من محادثة بسيطة ممكن كتير تتعلمي شغلات جديدة، حتى يمكن تتعلمي قواعد. من كلمة كيفك فيك تتعلمي قواعد، مثلا كيف تقولي يو للميل اللي هي كيفك، نحن بنحط كاف مثلا. فيك تتعلمي كتير تفاصيل من كلمة واحدة ممكن. بس يعني دائما نحاول نطلع على الشغلات ببساطة، لأنه لما نطلع على الصورة الكبيرة بنقول أوه لغة عربية. بس إذا نطلع على شغلات بسيطة صح. يعني أكيد الهدف ممكن نحن نطلع على آخر أو الصورة الكبيرة لحتى نعمل حماس، نحمس حالنا إنه أنا رح صير هيك، بس مو لحتى نخاف أو نتوتر. شو أثر تعلم اللغات بحياتك؟ كبير، خاصة اللغة العربية تأثير بحياتي بشكل كبير. تعرفي هلا أنا بدرس دكتوراه بفرنسا، عندي منها ل3 سنين. أنا أخذتها حتى منها بفضل اللغة العربية. هذا أول شيء بفضل اللغة العربية. أكيد اللغة العربية تساعدني ببحثي تماما. وفي شيء تاني في حياتي الشخصية، أنا إجيت فرنسا لحالي. قلت لك واحد عائلة سوريا مثل عائلتي، مثل أهلي، مثل أخواتي. يعني حسيتي حالك مو وحيدة بفضل اللغة العربية، تعرفتي على عائلة ثانية. أنا ما بعرف ليش أحيانا أنا بحس بالشعور في انتماء بسوريا، ما بعرف ليش. حتى أنا ما رحت على سوريا أبدا بحياتي، بس ما بعرف ليش في هذا الشعور. بس يعني بفكر هذا الشعور حلو، كتير حلو. يعني رغم انه انت ما شفتي سوريا ابدا، بس لانه عن طريق اللغة العربية صار في جواتك شعور بالانتماء. صح. كتير حلو. صح صح. وهي كانت نهاية الفيديو لليوم. لا تنسوا تعملوا لنا لايك، تعملوا اشتراكوا لقناتنا. نشوفك قريبا. باي باي. باي باي باي.